بسم الله الرحمن الرحيم. سنة أولى إعدادي. بنكمل حل محافظات العلوم من كتاب الامتحان 2024 الترم الأول. وصلنا لمحافظة الأقصر، محافظة رقم 20، ودي صفحة 128 من كراسة التدريبات اليومية. والفيديو الجاي إن شاء الله هنحل محافظة 21. أكمل العبارات الآتية: 1. يتكاثر نبات كزبرة البئر بتكوين الجراثيم. 2. تصنع أواني الطهي من سبيكة الصلب الذي لا يصدأ. الصلب الذي لا يصدأ اللي هو الإستانلس. 3. يرمز لعنصر البوتاسيوم بالرمز كي. في البطارية تتحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة كهربية. وهنا يقصد البطارية الجافة. البطارية الجافة بتحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة كهربية. صوب ما تحته خط. 1. يعتبر القمح من النباتات معراة البذور. عايزين نصوب القمح. في الدرس قال لي مثالين على النباتات معراة البذور. عندي مثالين: الصنوبر والسيكس، فهنكتب أي مثال فيهم وليكن الصنوبر. 2. عندي احتكاك عود ثقاب بسطح خشن تتولد طاقة حركة. عايزين نصحح حركة. تتولد طاقة حرارية، لأن الاحتكاك بيولد حرارة أو بينتج طاقة حرارية. 3. غاز الأكسجين الخامل يستخدم في ملء بالونات الاحتفالات. عايزين نصحح الأكسجين. بيستخدم في ملء بالونات الاحتفالين إما غاز الهيدروجين أو غاز الهيليوم. الهيدروجين والهيليوم، بس هنا حدد لي خامل. الخامل هو الهيليوم. الهيليوم عنصر خامل، إذن الهيليوم. 3. يعتبر المحار من الحيوانات الرخوة. الحيوانات الرخوة اللي هي ليس لها دعامة. وطبعا المحار ليه دعامة، فعايزين نصحح المحار بأي حيوان رخو يعني ليس له دعامة، وليكن الأخطبوط. يعتبر الأخطبوط من الحيوانات الرخوة. بعد كده عندي مسألة: احسب طاقة وضع جسم كتلته 5 كيلو جرام، موضوع على ارتفاع 10 متر من سطح الأرض، علما بأن عجلة الجاذبية الأرضية بتساوي 10 متر على الثانية تربيع. حل المسألة هنا على خطوتين. رقم 1: بنحسب وزن الجسم. بنكتب القانون: الوزن بيساوي الكتلة في عجلة الجاذبية الأرضية. نعوض في القانون. بيساوي الكتلة عندي 5 كيلو جرام في عجلة الجاذبية الأرضية عندي 10 متر على الثانية تربيع. 5 في 10 بيساوي 50 نيوتن. الخطوة رقم 2 بيقول لي احسب طاقة وضع الجسم، فهنكتب القانون: طاقة الوضع بتساوي، عارفين القانون، طاقة الوضع بتساوي الوزن في الارتفاع. نعوض في القانون. وزن الجسم حسبناه في الخطوة الأولى 50 نيوتن، في الارتفاع عندي 10 متر. 50 في 10 بيساوي 500 جول. حل المسألة على خطوتين. اكتب المصطلح العلمي. 1. جسيمات في الذرة يمكن إهمال كتلتها
ولا يمكن إهمال شحنتها الإلكترونات. أما الجسيمات اللي بنهمل شحنتها ومش بنهمل كتلتها هي النيوترونات. 2. مجموع طاقتي الوضع والحركة لأي جسم دي الطاقة الميكانيكية. لأن الطاقة الميكانيكية بتساوي طاقة الوضع زائد طاقة الحركة. 3. قدرة بعض الكائنات الحية على محاكاة الظروف البيئية السائدة. احنا كده بنعرف المماتنة. أصغر جزء من المادة يمكن أن يوجد على حالة انفراد وتتضح فيه خواص المادة. ده تعريف الجزيء. استخرج الكلمة غير المناسبة ثم اكتب ما يربط بين باقي الكلمات. 1. الدايونيا، الدروسيرا، الفول، حامول الماء. بنستخرج نبات الفول. اللي بيربط بين الدايونيا، الدروسيرا، حامول الماء دي نباتات مفترسة أو نباتات آكلة الحشرات. نباتات مفترسة بين قوسين آكلة الحشرات. نباتات مفترسة أو آكلة الحشرات. 2. الألمنيوم، الشمع، الثلج، الزبد. بنستخرج الألمنيوم لأن درجة انصهاره مرتفعة. أما الشمع، الثلج، الزبد دي مواد درجة انصهارها منخفضة. 3. التوصيل، الحمل، الاحتكاك، الإشعاع. هنستخرج الاحتكاك. اللي بيربط بين التوصيل والحمل والإشعاع دي طرق انتقال الحرارة. الأسد، النمر، المدرع، الكلب كلهم من الثدييات، ولكن احنا هنستخرج المدرع لأن المدرع عديم الأسنان. أما الأسد، النمر، الكلب دي ثدييات اللي هي آكلة اللحوم. أسنانها عبارة عن أنياب مدببة وضروس بها نتوءات حادة. الأسد، النمر، الكلب ثدييات ذات أنياب مدببة وضروس بها نتوءات حادة اللي هي الثدييات آكلة اللحوم. فاستخرجنا المدرع لأنه ملوش أسنان أو من الثدييات عديمة الأسنان. بعد كده عندي مسألة على الكثافة. عند وضع قطعة من الحديد كتلتها 78 جرام في مخبار مدرج به 100 سنتيمتر مكعب من الماء. ارتفع سطح الماء إلى 110 سنتيمتر مكعب. احسب كثافة الحديد. الحل على خطوتين. رقم 1 هنحسب حجم قطعة الحديد. 1. حجم قطعة الحديد يساوي، هنا عندي المخبار ب100 مية، فلما تم وضع قطعة الحديد ارتفع سطح الحديد إلى 110. الماء ارتفع من 100 إلى 110. العشرة دي هي حجم قطعة الحديد، فبنطرح 110 سالب 10 بيساوي حجم الماء والحديد 110 سالب حجم الماء 100. 110 سالب 100 بيساوي 10 سنتيمتر مكعب. الخطوة التانية بيقول لي احسب كثافة الحديد. كثافة الحديد بتساوي، بنكتب القانون، عارفين ان الكثافة بتساوي الكتلة على الحجم. نعوض في القانون. قطعة الحديد قال لي كتلتها 78 جرام على حجمها، حسبناه في الخطوة الأولى 10. 78 على 10 هيديني كثافة الحديد. كثافة الحديد اللي هي 7.8 جرام على السنتيمتر مكعب. فالحل على خطوتين. اختر الإجابة الصحيحة.
واحد من القوارض التي تدخل في الخمول الصيفي اليربوع. عدد ذرات جزيئين من الماء هنختار كام ذرة؟ الماء H2O. الماء H2O. الجزيء الواحد فيه 3 ذرات، H2 ذرتين هيدروجين، O ذرة واحدة أكسجين. إذا الجزيء الواحد فيه 3 ذرات. طيب جزئين 3 و3 6، فهنختار 6 ذرات. يمكن التمييز عن طريق التوصيل الكهربي بين هنختار مادة جيدة مع مادة رديئة علشان نستطيع ان احنا نميز بينهم، فبنختار مادة جيدة مع مادة رديئة للكهرباء، توصيل للكهرباء. فهنختار الحديد والبلاستيك. ليه؟ لأن الحديد جيد التوصيل للكهرباء والبلاستيك رديء التوصيل للكهرباء، بالتالي هنستطيع ان احنا نميز بينهم. 4. عدد أزواج أرجل العنكبوت 4 أزواج، هنختار 4 أزواج لأن العنكبوت من العنكبوتيات، والعنكبوتيات ليها 4 أزواج من الأرجل المفصلية، إذن عدد الأزواج 4. أذكر مثالا واحدا لكل من كائن وحيد الخلية. الكائنات الحية الدقيقة اللي هي الكائنات الحية وحيدة الخلية، أخدنا منهم 3 أمثلة: أميبا، يوجلينا، بيراميسيوم. فهنكتب أي مثال فيهم وليكن الأميبا. الأميبا. 2. مثال للتكيف الوظيفي. هنكتب أي مثال للتكيف الوظيفي، مثلا إفراز العرق في الإنسان عند ارتفاع درجة الحرارة. ده مثال على التكيف الوظيفي، إفراز العرق في الإنسان عند ارتفاع درجة الحرارة. في الدرس عندي مثال تاني، إفراز السم في بعض الثعابين، فبنكتب أي مثال فيهم. مصدر طاقة متجدد، عندي أمثلة زي الرياح وحركة المياه، الرياح والمياه، فبنكتب أي مثال فيهم وليكن حركة الرياح. حركة الرياح والكهرباء، الكهرباء مصدر طاقة متجدد وحركة الرياح مصدر طاقة متجدد، مثلا حركة الرياح. عنصر سائل يتكون جزيئه من ذرتين متماثلتين. العناصر السائلة 2: زئبق وبروم، ولكن الزئبق جزيئه بيتكون من ذرة واحدة، أما البروم Br2 الجزيء الواحد فيه ذرتين، فأكيد طبعا هو البروم. اكتب التوزيع الإلكتروني للعنصر Ne النيون، عدد الذري 10 والكتلي 20. ثم بين عدد النيوترونات داخل نواته. هنعمل التوزيع الإلكتروني للنيون. النيون Ne عدد الذري 10 والكتلي 20. دي نواة الذرة. 10 ده العدد الذري هو نفسه عدد البروتونات، إذا داخل النواة 10 بروتون موجب الشحنة. النواة كمان فيها نيوترونات، بنحسب عدد النيوترونات، بنطرح العدد الكتلي سالب العدد الذري، 20 سالب 20 10 نيوترون. 10 هو نفسه عدد الإلكترونات، بنعمل توزيع إلكتروني، 10 إلكترون بيتوزعوا 2 8. مستوى الطاقة الأول K هيتشبع ب2 إلكترون، والثاني L هيتشبع ب8 إلكترون. ثم بين عدد النيوترونات داخل نواته. عدد النيوترونات احنا قلنا 10 نيوترون، ولكن هو عايزني أكتب الحل، فعدد النيوترونات بيساوي العدد الكتلي سالب العدد الذري، بيساوي
العدد الكتلي 20 سالب العدد الكتلي 10 بيساوي 10 نيوترون. اذكر أهمية أو وظيفة واحدة لكل من: 1. المنقار الحاد المعكوف في الصقر. الطيور الجارحة زي الصقور والنسور مناقيرها قوية حادة معكوفة حتى تتمكن من تمزيق لحم الفريسة. 2. الخلايا الشمسية. الخلية الشمسية بتحول الطاقة الشمسية إلى طاقة كهربية، فطبعا دي أهميتها، تحول الطاقة الشمسية إلى طاقة كهربية. سبيكة النيكل كروم تستخدم في صناعة ملفات التسخين. 4. الدينامو اللي هو المولد الكهربي بيحول الطاقة الحركية إلى طاقة كهربية. الدينامو بينتج كهرباء، يعني هو بيديني طاقة كهربية، إن هو في ملف بيتحرك فبيحول الطاقة الحركية وينتج طاقة كهربية. إذا الدينامو أو المولد الكهربي أهميته بيحول الطاقة الحركية أو الميكانيكية إلى طاقة كهربية. اختر من العمود B ما يناسب العمود A. 1. العدد الذري هو عدد البروتونات الموجبة داخل نواة الذرة، 1/3. 2. وحدة قياس الطاقة الجول، رقم 5. الجول نسبة إلى العالم جول. حشرة العود تشبه أغصان النباتات الجافة، رقم 4. الفحم مادة لا تلين بالتسخين، رقم 2. آخر سؤال في المحافظة: يفضل الحصول على الطاقة الكهربية من الشمس والرياح. يفضل الحصول على الطاقة الكهربية من الشمس والرياح، لأن الشمس مصدر طاقة دائم، والرياح مصدر طاقة متجدد. وكل منهما مصادر رخيصة وغير ملوثة للبيئة. لأن الشمس مصدر طاقة دائم والرياح مصدر طاقة متجدد، والاتنين مصادر طاقة رخيصة، والاتنين مصادر طاقة غير ملوثة للبيئة. الفيديو الجاي إن شاء الله هنحل محافظة جنوب سيناء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.